ماما روح قلبي ماما. كل سنة وانت طيبة يا ماما. جايب لي ورد؟ ده ابوك ما عملهاش من يوم كتب الكتاب، ثم الورد بيموت. انت بتفاول عليا؟ الهدية دي روح وديها لحماتك. روح روح. ماما حبيب قلبي ماما حميدة. كل سنة وانت طيبة يا ماما. جيب لي أباجور يا أحمد، بتتريق عليا عشان أنا حتى ما بعرفش أشوف في نور النجفة. الله يسامحك الله يسامحك. امشي امشي امشي. ماما حميدة حبيبي. كل سنة وانت طيبة يا ماما. ايه اللي في ايدك ده يا حبيبي؟ دي حلة اخر موديل. حلة؟ طبعا، ما انت فاكرني بوتاجاز قاعد في المطبخ مستني حلة يلسوع فيها. خد الحلة دي وسخن فيها مية وروح استحمى. يلا على بيتك. ماما احمد يا حميده. كل سنه وانت طيبه يا ماما. وانت طيب يا حبيبي. ايه ده بقى اللي في ايدك ده؟ خلاط خمس سرعات. خلاط تاني يا عديم الخيال؟ ده انا الامم المتحده لو بعتت لي لجنه تفتيش هتلاقي عندي مخزن خلاطات تحت الارض. رجعه لمراتك خليها تعمل لك بيه فخفخينه. يلا يا واد. هي الاخر زمن. ماما انا عارف. ماما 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 تا تا. يا معلم لا ما اكلش معاها، هزقتني بس بالادب. ده انا زعلانه خالص بجد. ماما دلوقتي بس اقدر اقول لك كل سنه وانت طيبه. جايب لي عربيه يا احمد؟ عايزني اتبهدل في السواقه في الشارع؟ يا ريت. مش عربيه، هليكوبتر. وانا غبي؟ مش هليكوبتر برضه. دي مفاتيح فيلا جديده في هاواي وعلى البحر. ويا اذكى اخواتك، هشوف خالتك ازاي. عملت حسابي، جبت لك طياره خاصه. طب ومين اللي هيسوقها؟ وبالطيار بتاعها كابتن مجدي. اتفضل ماما. كابتن مجدي كابتن مجدي. ماما مساء الخير يا هان. مساء النور مادام. ها طب والمين اللي مضيفة وممرضة. اتفضلوا يا جماعة منورينا. اهلا وسهلا. مساء الخير يا دون. اتفضلوا. كل سنة وانتي طيبة يا مامتي، وبعد الأيام تفرحي وتتهني، وفي عيدك نغني ونضرب لك سلام. يا سلام يا سلام. يا أحمد. مش قادرة أصدق يا حبيبي يا حبيبي. أنا مش عايزة هدايا ولا عايزاك تبعتر فلوسك. أنا كل اللي أتمناه إني أشوفك مبسوط أنت وعيالك ومراتك. مبسوطين؟ بس انا دلوقتي تعبانه ولازم اروح انام. وبعدين مين اللي هينظف المزبله اللي انتوا عملتوه دول؟ امشي برا برا برا. لم عيالك وما يرجعش برا برا برا. يلا وانتوا كمان يلا برا برا برا. العشاء بتاعكم على القهوه. اتفضلوا. نعرف يا رب ينظف ده كله زي
يلا اتفضلوا. لا وانت كمان بره. ماما بره. طب ناكل حاجه برا. طب البيتزا الصغيره دي بيتزا ايه يا نفس؟ طب يلا. حاجه ساقعه. طيب حاجه ساقعه. ايش وسابوني لوحدي والبيت فضي عليا؟ يوحشوني ولاد الايه. سمعت انا الحته بتاعت ولاد الايه وبيوحشوني في ال هو انا عودتك تتسنى طبيبان بره ماما.